نحن في موسم البرتقال. استغلوا قشور هذه الفاكهة في تحضير سيروم طبيعي يجدد خلايا البشرة ويكافح الشيخوخة. سيروم طبيعي يكافح الشيخوخة، يرمم خلايا البشرة، يفتح لون الوجه، يجعل البشرة متوهجة، ويجدد إنتاج الكولاجين في الوجه. حضريه بقشور البرتقال. ابرشي حبة برتقال. بإمكانك استعمال قشور البرتقال المجففة أو قشور الليمون. قشور البرتقال غنية بالفيتامين سي الذي يجدد خلايا البشرة وينتج الكولاجين في الوجه، يقفل المسام ويكافح الشيخوخة في البشرة. ضعي في وعاء ملعقتين صغيرتين من الغليسرين أو زيت أرغان أو زيت اللوز الحلو. أضيفي مسحوق قشر البرتقال ملعقة كبيرة. اخلطي قليلا ثم أضيفي زيت الفيتامين ه أو كبسولات الفيتامين ه. أضيفي جل الألوفيرا، جل الصبار. يمكنكم استعمال جل النبتة الطازج 3 ملاعق كبيرة. أضيفي زيت الزيتون أو زيت جوز الهند. اختاروا الزيت المناسب لنوع بشرتكم. أمزجي المكونات جيداً. ثم ضعيها في جرة. ضعيه في الثلاجة. إنه صالح للاستعمال أسبوع. ادهني الوجه والرقبة وتحت العين بهذا السيروم بطريقة المساج بأطراف الأصابع. بعد أن يجف تماما ضعي فوقه الكريم المرطب الخاص بك واتركيه طوال الليل. سيروم الفيتامين سي هذا فعال جدا. إنه يرمم البشرة، يعيد بناء خلايا الجلد ويقفل المسام الواسعة، يرطب الوجه بطريقة طبيعية، يكافح الشيخوخة. طبقيه يوميا. إليك طريقة ثانية في تحضير سيروم يقفل المسام ويجدد خلايا البشرة.